تكملة للفيديو السابق. هذه هي السامسونج ال 32 بوصة، كان يظهر فيها فقط هذا الجزء العلوي، وهذا الجزء الآخر السفلي كان عبارة عن خطوط. المهم تم بفضل الله الإصلاح، وسوف أوريكم أين كان العطل وكيفية إصلاحه. هنا أصدقائي توجد تيكون على هذا الشكل. عند الفحص أصدقائي تبين على أن فولتيات الفي جي ال ناقصة، ليست منعدمة، وإنما كانت في حدود ناقص 2 فولت، وتلك ناقص 2 فولت تغذى عليها فقط هذا الجزء، لأن هذا البانيل مقسوم إلى 3 أقسام. به هنا 3 COF جانبية بهذا المسطرة كما تظهر لكم هنا، و3 COF جانبية، يعني هذا البانيل مقسوم إلى 3 أقسام. وتلك ناقص 2 فولت كانت تغذي فقط هذا الجزء الذي كان يظهر لنا فيه الصورة، وهذا باقي الأجزاء لا تصلهم. يعني تلك ال2 فولت ناقص 2 فولت تشرب هذا الجزء واشتغلت فيه الصورة، وباقي هذه الأجزاء الاثنين لم تصلهم تلك الفولتية التي تسمى بالفولتية السالبة، فولتيات الفي جي ال، لذا ظهرت هنالك خطوط في الصورة. ما قمت به أصدقائي هو لن نتوفر على تيكون مشابه لهذا، لأنكم تعلمون أن هذه الأجهزة، أجهزة ال LCD تستورد، والآن كل شيء واقف، لا تدخل أي سلعة. المهم من الصعب أن تجد مثل هذا التيكون. كل ما فعلته هو توفير تيكون آخر به هذا الاي سي دي سي تو دي سي، وقمت بنقل الفولتية إلى هذا التيكون، وهي عبارة عن ناقص 8 فولت، فولتية تكون سالبة. سوف نقوم بالتقريب هنا قليلا. ها هي فولتية الفي جي ال، جاءت أسفل هذه القطعة الحديدية، ها هي الآن تظهر في جي ال. ما الذي قمت به؟ كما تنظرون هنا، هذا الدايود الخاص بهذا ناقص 8 فولت. قمت بنزعه، وقمت بنزع المكثفة، وقمت بإمدادها مباشرة إلى هذه النقطة من هنا. وهنا هذا التيكون يتغذى على 5 فولت، وهذا التيكون يتغذى على 12 فولت. قمت بتوفيره من شاشة مكسورة، وقد قمت مسبقا أصدقائي بنزع هذا الاي سي الخاص بالإشارات التي تدخل إلى البانيل. يعني استفدنا من هذا التيكون مرتين. المرة الأولى قمنا بنزع هذا الاي سي وقمنا بتعويضه في تلفاز آخر، في عطل آخر، والآن احتفظنا بهذا التيكون، لأن دائرة دي سي تو دي سي لا زالت شغالة ولله الحمد. ها نحن قد قمنا باستغلال هذه الفولتية التي تنقصنا هنا، فولتيات الفي جي ال. قمنا بتوفير 12 فولت من هنا. تقوم بالبحث أين تجد 12 فولت، سالب وموجب. سالب بطبيعة الحال هنا، الموجب عند الفيوز، وتقوم بأخذ الفولتية التي تنقصك وتمدها عبر سلك. ولكن من الضروري أصدقائي، لأن هذه الفولتية ربما بها قصر أو أي شيء لا تخرج كاملة، ضروري عليك أن ترفع هذا الدايود والمكثفة سيراميكية حتى لا يكون هناك إرجاع للفولتية، روتور كما نقول، روتور. والحمد لله اشتغل الجهاز كما ترون، وكما سوف نرى مرة أخرى. ها هو التلفاز، ليست به لا خطوط ولا تشوهات ولا شيء، رغم أني قلت في الفيديو السابق
لن أقوم بتصوير فيديو الإصلاح، أو لن أقوم برفع الفيديو الذي قمت بإصلاح هذا العطل، إلا أنني احترمت ولو أنها بعض الآراء أو بعض الطلبات من الإخوة المشاهدين. الحمد لله هذه قنوات نفعية، ولا ندري دعوات من تكون مستجابة، فلا نسألكم إلا الدعاء. كان معكم الخال عبد الحميد، حتى ألقاكم في فيديو آخر. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.